بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ونبيه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. لا يزال الكلام موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وكنا وصلنا إلى كتاب الصلاة وبه نبدأ هذه الليلة، وسيكون الدرس مقتصرا على ما بين المغرب والعشاء، لأن جمع من زملائكم تواصلوا معي كانوا يريدون تأجيل الدرس اليوم، فقلت أقل شيء بدل أن نؤجله كله نأخذ بعضه. تفضل شيخ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل صلاة وأتم تسليم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والمستمعين. يقول المؤلف رحمه الله: كتاب الصلاة. في اللغة الدعاء. قال الله تعالى: وصل عليهم، أي ادعو لهم. وفي الشرع أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. سميت صلاة لاجتماعها على الدعاء، مشتقة من الصلوين، وهما عرقان من جانبي الذنب، وقيل عظمان ينحنيان في الركوع والسجود. وفرضت ليلة الإسراء. تجب الخمس. قال المصنف رحمه الله: كتاب الصلاة. بدأ بالتعريف فعرفها في اللغة بأنها الدعاء، استدل على ذلك بقول الله جل وعلا: وصل عليهم، أي ادع لهم. قالوا: وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بصدقة قوم صلى عليهم، أي دعا لهم. فلما أتاه أبو أوفى بصدقته قال: اللهم صل على آل أبي أوفى. وفي الحديث الآخر: إذا دعي أحدكم فليجب، فإن كان صائما فليصلي، أي فليدعو. فهذا معنى الصلاة في اللغة، الدعاء. قال: وفي الشرع أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. وأورد بعض فقهاء الحنابلة هنا سؤالا، قالوا: نحن نقول أقوال وأفعال. طيب، بالنسبة للأخرس الذي لا يتكلم، قالوا: هذا تصح صلاته لأن قوله مقدر فيعتبر كالموجود، يعني على اعتبار أن قوله مقدر. ثم ذكر المصنف لماذا سميت بالصلاة، فذكر وجهين. والمرداوي رحمه الله في الإنصاف ذكر في سبب تسميتها بالصلاة 7 أوجه، والمصنف هنا ذكر وجهين. قال: الأول لاشتمالها على الدعاء، يعني أنها سميت صلاة لأنها مشتملة على الدعاء. وقال المرداوي: وعليه جمهور الفقهاء وأهل العربية، يعني أن سبب تسميتها بالصلاة لاشتمالها على الدعاء، أن هذا القول هو الذي عليه جمهور الفقهاء وأهل العربية. والسبب الثاني في سبب التسمية أنها مشتقة من الصلوين. وما هما الصلوان؟ قال: هما عرقان من جانبي الذنب، وقيل عظمان ينحنيان في الركوع والسجود. وهناك أسباب أخرى كما ذكرت لكم ذكرها المرداوي في الإنصاف. ثم ذكر المصنف متى فرضت. قال: فرضت ليلة الإسراء. فرضت ليلة الإسراء، وقيل قبل الهجرة بأشهر، وقيل ب3 سنين، وقيل ب5 سنين، وغير ذلك من الأقوال الواردة في هذا الباب. تفضل. تجب الخمس في كل يوم وليلة على كل مسلم مكلف، أي بالغ عاقل، ذكر أو أنثى أو خنثى، حر أو عبد أو مبعض، إلا حائضا ونفساء فلا تجب عليهما، ويقضي من زال عقله بنوم. نعم، قال: تجب
الخمس في كل يوم وليلة. فأما وجوب الصلاة فهو ظاهر، وأدلة ذلك من الكتاب والسنة كثيرة، ومنها قول الله جل وعلا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، وقول الله جل وعلا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة، إلى آخر الحديث، والإجماع قائم على ذلك. قال المصنف رحمه الله: تجب الخمس في كل يوم وليلة. لما قال تجب ال5 فهم منه أن غير ال5 ليست بواجبة، ولا يجب غير ال5 إلا النذر. قالوا لا يجب غير ال5 الصلوات إلا النذر، فإنه يجب. فإذا نذر الإنسان أن يصلي صلاة كانت هذه الصلاة واجبة لأنه نذرها بحكم النذر. ومما يدل على أنه لا يجب غير الصلوات ال5 الحديث المعروف عن الصحابي الذي سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن شرائع الإسلام، فلما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يجب عليه 5 صلوات في اليوم والليلة، فقال الأعرابي سأل النبي صلى الله عليه وسلم: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع، أو إلا أن تتطوع. فدل على أن ما سواها فهو على سبيل التطوع، إلا ما كان لعارض كالنذر. وهناك بعض الصلوات التي اختلف في حكمها عند الفقهاء، فمنهم من يجعلها فرض كفاية، ومنهم من يجعلها سنة مؤكدة كالعيدين ونحوها، وليست هنا بمقصودة. قال رحمه الله: مسلم. هذا الشرط الأول من شروط وجوب الصلاة، أن يكون مسلما، وسيأتينا المصنف بعد ذلك بالكلام على حكم صلاة الكافر. ثم قال: مكلف. والمكلف إذا أطلق فيراد به من كان بالغا عاقلا، ودل على هذا الشرط حديث رفع القلم عن 3، والإجماع، فالمجنون لا تجب عليه إجماعا. وأما الصغير فسيذكره المصنف، وكذلك سيتكلم عن المجنون بعد قليل. قال رحمه الله: ذكر أو أنثى أو خنثى، حر أو عبد أو مبعض، يعني هؤلاء كلهم مشمولون بوجوب الصلاة. ثم ذكر شرطا ثالثا: ألا تكون المرأة حائضا أو نفساء. قال: إلا حائضا ونفساء فلا تجب عليهما. لا تجب عليهما الصلوات ال5 لا أداء ولا قضاء، فهم لا يؤدون الصلاة حال حيضهم، ولا يجب عليهم قضاء الصلوات ال5. وقال بعض الفقهاء: وكذلك من لم يبلغه الشرع، وكذلك من لم يبلغه الشرع كمن أسلم بدار حرب أو نشأ ببادية بعيدة فإن الصلاة لا تجب عليه. وعلى المذهب بالنسبة للمسلم قالوا أن من أسلم تعلقت الصلاة بذمته ووجب عليه أداؤها، بغض النظر هل كان يعلمها أو لا يعلمها. طيب، فكيف توجبونه وهو لا يعلمها؟ يعني يقولون شخص كان كافرا ثم أسلم، فقالوا من حين إسلامه ولو لم يعلمها فإن الصلاة واجبة عليه. فماذا يفعل؟ قالوا بعد أن يتعلمها ويعرفها يقضيها. فهذا مقتضى قول المذهب. وبعض الفقهاء يقولون لا تجب الصلاة عليه حتى يتعلم أحكامها ويعرف شروطها وواجباتها وأركانها، وهذا قول في المذهب. تفضل. ويقضي من زاد عقله بنوم أو إغماء أو سكر طوعا أو كرها أو نحوه كشرب دواء، لحديث من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها، رواه مسلم. وغشي على عمار رضي الله عنه 3 ثم أفاق وتوضأ وقضى تلك 3. ويقضي من شرب محرما حتى زمن جنون طرأ متصلا به تغليظا عليه. طيب، قال هنا: ويقضي من زال عقله بنوم، وهذا يدل عليه الحديث والإجماع. فأما الحديث فهو قول النبي صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. وأما الإجماع فقد حكاه ابن قدامة رحمه الله وصاحب الشرح وغيره. من الذي يلحق بالنائم
ألحق الفقهاء به فقهاء الحنابلة الساهي الناسي، لأنه ورد في الحديث من نام عن صلاة أو نسيها، فيلحق به الناسي والساهي. طيب، هل يجب إعلام النائم بالصلاة؟ لو كان عندك شخص نائم فهل يجب عليك أن تعلمه وأن توقظه؟ قالوا نعم، يجب على الإنسان أن يوقظ النائم، ويتعين إيقاظه إذا لم يبق من الوقت إلا ما يكفي لأداء الصلاة. يتعين يعني يصبح واجب. فمثلا لو قلنا بأن عندك نائم نام وتأخر عن صلاة الظهر، فنقول هذا النائم إذا لم يبق من صلاة الظهر إلا وقتا يكفي لأن يؤديها صار إيقاظه واجبا عليك. قال أو إغماء. بالنسبة للنائم عرفنا أن وجوب القضاء عليه بالإجماع. بالنسبة للمغمى عليه المذهب أنه يجب عليه أن يقضي، وهذا من مفردات الحنابلة، يعني أن هذا القول هو قول الحنابلة وخالفهم جمهور الفقهاء فلم يوجبوا القضاء عليه. ما هو دليل الحنابلة على وجوب القضاء على المغمى عليه؟ قالوا أولا ما ورد عن عمار رضي الله عنه ذكره المصنف هنا أنه غشي عليه 3 ثم أفاق وتوضأ وقضى تلك 3. قالوا وقد ورد نحوه عن عمران بن حسين وعن سمرة ابن جندب. قال الموفق بن قدامة رحمه الله ولم يعرف لهم مخالف من الصحابة فكان إجماعا، يعني يرى ابن قدامة أن هذا إجماع من الصحابة على أن المغمى عليه يقضي. هل هذا الإجماع مسلم؟ يقال لا، لأنه ورد أن ابن عمر أغمي عليه ولم يقضي. ثانيا من أدلتهم على وجوب القضاء على المغمى عليه القياس على النائم. قالوا فالنائم يقضي وكذلك المغمى عليه، وإلحاق المغمى عليه بالنائم أقرب من إلحاقه بالمجنون. ثالثا قالوا القياس على الصوم، فإن المغمى عليه لو أغمي عليه ولم يتمكن من الصيام ثم أفاق فإنه يجب عليه أن يقضي تلك الأيام من رمضان، فكذلك الصلاة. قالوا ولا يصح أن نلحق المغمى عليه بالمجنون، بل هو مفارق له، لأن المجنون مسلوب العقل، بخلاف المغمى عليه فإن عقله ذهب عنه ثم يعود إليه. فهذه أدلتهم على وجوب القضاء على المغمى عليه. وليس هناك عن الإمام أحمد رحمه الله رواية أخرى بأن المغمى عليه لا يقضي، ولكن هذا قول خارج المذهب، أن المغمى عليه لا يقضي، هذا قول خارج المذهب. قال أو سكر طوعا أو كرها، يعني من سكر، من شرب مسكرا فإنه يجب عليه أن يقضي، سواء كان شربه للمسكر بطوعه واختياره أم إكراها، يعني أكره على شرب هذا المسكر. قالوا والدليل على ذلك القياس الأولوي على النائم، فإنه إذا وجب القضاء على النائم بالنوم المباح فلا أن يجب بالسكر المحرم أولى. وثانيا قالوا أن سكره معصية فلا يناسب إسقاط الواجب عنه، ولا تكون المعصية سببا للترخيص، فلا تكون المعصية سببا للترخيص. قال أو نحوه كشرب دواء. قالوا وقول المصنف هنا كشرب دواء سواء كان هذا الدواء الذي شربه مباحا أو محرما، فإنه يجب على من شرب دواء. المقصود بالدواء هنا إيش؟ الذي يؤثر في العقل كالبنج ونحوه، وليس المقصود أي دواء، لأن الكلام الآن في سياق ما يؤثر على العقل، النوم والإغماء والسكر، ثم تكلم هنا عن الدواء أي كالبنج ونحوه. فمن شرب دواء فإنه يجب عليه أن يقضي. ابن قدامة رحمه الله فرق بين من طالت مدته ومن قصرت مدته بالنسبة لشرب الدواء، فقال من طالت مدته فإنه لا قضاء عليه، وأما من قصرت مدته فإنه يجب عليه القضاء. هذا ذكره في كتابه المغني. عليكم السلام ورحمة الله. قال ويقضي من شرب محرما كمسكر حتى زمن جنون طرأ متصلا به تغليظا عليه. ما معنى هذه المسألة؟ يقول لو أن شخصا شرب مسكرا مختارا
ثم في اليوم التالي أصيب بجنون واتصل جنونه بشرب المسكر، قالوا فهذه الأيام المتصلة يجب عليه أن يقضيها. هذا معنى قوله ويقضي من شرب محرما حتى زمن جنون طرأ متصلا به. وهناك وجه في المذهب أن زمن الجنون هذا لا يقضى، لأن هذا الجنون يعفى عنه، اتصل بشرب المسكر أو انفصل عنه. تفضل. ولا تصح الصلاة بمجنون وغير مميز لأنه لا يعقل النية، ولا تصح من كافر لعدم صحة النية منه، ولا تجب عليه، بمعنى أنه لا يجب عليه القضاء إذا أسلم، ويعاقب عليها وعلى سائر فروع الإسلام. فإن صلى الكافر على اختلاف أنواعه في دار الإسلام أو الحرب جماعة أو منفردا بمسجد أو غيره فمسلم حكما، فلو مات عقب الصلاة فتركته لأقاربه المسلمين، ويغسل ويصلى عليه ويدفن في مقابرنا. وإن أراد البقاء على الكفر وقال إنما أردت التهزؤ لم يقبل، وكذا لو أذن ولو في غير وقته. نعم، هذا تفريع على الشروط السابقة. نحن ذكرنا أن يكون مسلما وأن يكون مكلفا وأن لا تكون المرأة حائضا ولا نفسا. يقول هنا ما حكم الصلاة من المجنون؟ قال ولا تصح الصلاة من مجنون وغير مميز. فأما المجنون فبالإجماع، وأما غير المميز طبعا ذكرنا الحديث على أن الصلاة من المجنون لا تصح، حديث رفع القلم عن 3، وقالوا لأن مدته تطول أيضا. ويفهم من قوله وغير مميز أن المميز تصح صلاته. وكيف نضبط التمييز؟ أيوة، قيل بالعد وقيل بالحد. بالعد يعني ب7 سنين، فمن استكمل 7 سنين فهو مميز، ومن دونه ليس بمميز. وقيل بالحد، ومعنى الحد يعني قالوا هو من يفهم الخطاب ويحسن رد الجواب. هذا ذكره صاحب المطلع. نعم. وأما العد فهو قول المعتمد في مذهب الحنابلة أنه من استكمل 7 سنين فهو مميز. إذن تصح الصلاة من المميز، وأما من غير المميز فإن الصلاة لا تصح منه. قال ولا تصح من كافر، يعني الصلاة من الكافر لا تصح، وهذا بالإجماع لعدم صحة النية منه، لأن من شروط الصلاة النية، ونيته لا تصح. قال ولا تجب عليه، ثم بين معنى قوله ولا تجب عليه. قال لا يجب عليه القضاء إذا أسلم، وليس معنى ذلك أنه ليس مخاطبا بها، بل هو مخاطب بها حال كفره. وهذه مسألة أصولية يتكلم عنها أهل الأصول، وهي مخاطبة الكفار بفروع الشريعة. فهم يقولون أن الكفار مخاطبون بفروع الشريعة وحال كفرهم، ويترتب على ذلك ماذا؟ يترتب عليه أنهم يأثمون، لأن الله جل وعلا يقول في القرآن ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين. فبين أن تركهم للصلاة سبب في إثمهم وفي دخولهم لجهنم، وليس هي لوحدها، وإنما مع غيرها وهو الكفر الذنب الأعظم. لماذا أو ما هي أدلة عدم وجوب القضاء على الكافر إذا أسلم؟ قول الله جل وعلا قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. قالوا ولأنه قد أسلم في زمن النبي صلى الله عليه وسلم خلق كثير، ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يأمرهم بقضاء تلك الصلوات. قالوا والإجماع قائم على عدم وجوب القضاء على الكافر الأصلي، هذا حكاه ابن قدامة. وقالوا لأن لو أوجبنا القضاء عليه فإن في هذا تنفيرا له عن الدخول في الإسلام. فمثلا لو أن شخصا ما أسلم إلا بعد 60 ولا 50 سنة فقلنا كل الصلوات هذه تقضيها، ربما يترك الإسلام. والكافر هنا يقسمه العلماء إلى قسمين: كافر أصلي وكافر مرتد. والكافر الأصلي هو الذي لم يدخل في الدين أصلا، والكافر المرتد هو الذي دخل في الإسلام ثم خرج منه. فأما الكافر الأصلي فالإجماع قائم على أنه لا يقضي، وإنما الخلاف في الكافر المرتد.
ففي المذهب روايات فيه المعتمد فيها أنه يفرق بين ما تركه قبل ردته وما تركه في أثناء ردته. قالوا فما تركه قبل ردته ما حكمه؟ يقضيه لأنه كان واجبا عليه ومخاطبا به. وأما ما تركه في أثناء ردته فإنه لا يقضى اعتبارا بحال بقية الكفار. إذن هذا بالنسبة لحكم الكافر. يقول المصنف رحمه الله فإن صلى يعني الكافر على اختلاف أنواعه. إيش المقصود بقوله على اختلاف أنواعه؟ أيوة، أصليا أو مرتدا. قالوا وكذلك يهوديا أو نصرانيا أو مجوسيا، وسواء كان كفره كفر جحود أو كفر تكذيب، فهذه الأنواع المختلفة. فإذا صلى في دار الإسلام أو الحرب جماعة أو منفردة بمسجد أو غيره فمسلم حكما. يقولون هذا الكافر متى صلى فإن نحكم بإسلامه. طبعا إذا لم يكن كفره بسبب ترك الصلاة، لأن سيأتينا أن المذهب يرى أن من ترك الصلاة فإنه كافر، ويقولون من ترك الصلاة حتى نحكم بإسلامه لابد أن يصلي فلا يكفيه الشهادتين. فهنا في تفصيل فقط في مسألة من ترك الصلاة سيأتينا في موضعه. يقول هنا فإن صلى الكافر على اختلاف أنواعه في دار الإسلام أو الحرب جماعة أو منفردة بمسجد أو غيره فمسلم حكما. يقولون لأدلة كثيرة، منها حديث النبي صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله واستقبل قبلتنا وصلى صلاتنا وأكل ذبيحتنا فهو المسلم. قالوا فالنبي صلى الله عليه وسلم حكم بأن من صلى صلاتنا فهو مسلم. قالوا ولحديث العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر، مفهومه أن من أداها فقد دخل في الإسلام. قالوا ولحديث النبي صلى الله عليه وسلم نهيت عن قتل المصلين، فهذه الأدلة مجتمعة تدل على أن من صلى فهو مسلم. المصنف رحمه الله لماذا قال في دار الإسلام أو الحرب جماعة أو منفردة بمسجد أو غيره؟ حتى يشير إلى بعض الأقوال داخل المذهب. فإن بعض فقهاء المذهب يقولون من صلى في دار الحرب فهو مسلم دون من صلى في دار الإسلام، وبعض الفقهاء يقولون من صلى جماعة حكم بإسلامه دون من صلى منفردا، وبعضهم يقول من صلى في المسجد فهو الذي يحكم بإسلامه دون من صلى في منزله وبيته. فالمصنف هنا يقول لا، نحن نقول أنه مسلم مطلقا، صلى في دار إسلام أو حرب في جماعة أو منفردا في مسجد أو في غير مسجد. ما الذي يترتب على ذلك؟ يترتب على ذلك أنه لو مات عقب الصلاة فتركته لأقاربه المسلمين، لأنه مسلم، فتكون تركته توزع على أقاربه ويغسل ويصلى عليه ويدفن في مقابر المسلمين. هذه الآثار التي تترتب على الحكم بإسلامه. ما دمنا حكمنا بأنه مسلم فيترتب على إسلامه أحكام المسلمين كافة. قال وإن أراد البقاء على الكفر وقال إنما أردت التهزؤ لم يقبل منه. إيش معنى هذه العبارة؟ يقول لو أنه صلى ثم لما انتهى من الصلاة قلنا خلاص أنت مسلم، قال لا أنا مستهزئ، يقول لم يقبل منه. إيش يعني؟ أيوة، يعني يصبح مرتد. نقول أنت دخلت بالصلاة في الإسلام، كونك تقول أنت مستهزئ لا يقبل منك. نحن الآن نقول أنت إذا تركت الصلاة فإن نحكم بماذا؟ بالردة، يحكم عليه بأنه مرتد. وتعرفون أن الحكم بالردة له باب مستقل في الحدود اسمه حد الردة. قال وكذا لو أذن ولو في غير وقته. يقول مثل ما حكمنا أنه إذا صلى نحكم بأنه مسلم، طيب إذا أذن قال كذلك إذا أذن. هل يلزم أن يؤدي الأذان كامل؟ قالوا سواء أدى الأذان كاملا أو أتى بالشهادتين، فإن إتيانه بالشهادتين يحكم تبعا لذلك بإسلامه. يقول ولو في غير وقته، هذا إشارة إلى خلاف، فبعض الفقهاء يقول لابد أن يكون أذانه في وقت الأذان، يعني لأحد الصلوات. أما إذا كان أذانه في غير وقت أذان فلا يحكم. المصنف يقول ولو في غير وقته.
طيب قالوا هل هذا الأذان لو أذنه هذا الشخص هل يسقط الواجب؟ بمعنى شخص بهذه الصفة وهذه الكيفية أذن بالظهر أو العصر وكان الأذان فرض كفاية، هل يسقط فرض الكفاية بأذانه؟ قالوا لا، لا يسقط فرض الكفاية بأذانه، لأن أذانه أذان ضرورة، وإنما رخصنا فيه للحكم بإسلامه. طيب المصنف هنا رحمه الله حكم بأن من صلى صلاة المسلمين أو أذن أذانهم فهو مسلم. طيب لو أن شخصا زكى أو صام أو حج فهل نحكم بإسلامه؟ يعني كافر زكى أو صام أو حج، هل يحكم بإسلامه؟ لا يحكم بإسلامه. لماذا؟ قالوا لأن الكافر قد يخرج المال صدقة وصدقته غير مقبولة، والله جل وعلا بين ذلك في القرآن في الآية التي بين سبحانه وتعالى أن صدقتهم مردودة عليهم. وكذلك الحج، فإن قريش كانوا يحجون في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وما حكم بإسلامه بمجرد حجهم، بل النبي صلى الله عليه وسلم لم يعتبر منهم إلا الشهادة ونحوها. فالمعتمد في المذهب أن غير الصلاة من أركان الإسلام لا يحكم لمن أداها وهو كافر بالإسلام. نعم. أيوة أحسنت. وما منعهم أن تقبل صدقات إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله فسماهم كفار مع أنهم متصدقين. نعم. تفضل. نعم. أيوة في أثناء ردته. يقولون لو افترض أنه ترك صلوات قبل ردته، هذا المقصود. اي نعم، بس الآن لو افترضنا أنه الآن حكمنا بردته سيأتينا بعد قليل. هم يقولون لدينا مسألتان، المسألة الأولى الحكم بكفره، والمسألة الثانية قتله عند فقهاء الحنابلة. فمتى يحكم بكفره؟ يقولون يحكم بكفره إذا ضاق وقت الثانية عنها. يعني مثلا عندنا شخص كافر فقلنا له تؤدي صلاة الظهر فرفض، ولما جاء وقت صلاة العصر قلنا تؤدي صلاة العصر ورفض حتى خرج وقت العصر. قالوا هنا نحكم بكفره. هل نقتله هنا؟ قالوا لا. طيب هذه الصلوات اللي تركها إذا رجع بعدين؟ قالوا يؤديها. هذا المقصود. اتضحت يا شيخ؟ طيب. ويؤمر بها صغير لسبب، أي يلزم وليه أن يأمره بالصلاة لتمام 7 سنين، وتعليمه إياها والطهارة ليعتادها ذكرا كان أو أنثى، وأن يكفه عن المفاسد، وأن يضرب عليها ل10 سنين، لحديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه يرفعه: مروا أبناءكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. رواه أحمد وغيره. فإن بلغ في أثنائها بأن تمت مدة بلوغه وهو في الصلاة أو بعدها في وقتها أعاد، أي لزمه إعادتها لأنها نافلة في حقه فلم تجزئه عن الفريضة، ويعيد التيمم للوضوء والإسلام. نعم أحسنت. يقول هنا ويؤمر بها صغير ل7، أي يلزم وليه، يعني الخطاب هنا متوجه للولي، الوجوب على الولي، يجب على الولي أن يأمر هذا الصغير، أن يأمره بالصلاة لتمام 7 سنين، وهذا كما ذكرنا هو سن التمييز الذي يضبطه فقهاء المذهب. وتعليمه إياها يعني الصلاة والطهارة ليعتادها ذكرا كان أو أنثى. لماذا احتاج المصنف هنا أن يقول ذكرا كان أو أنثى؟ لماذا نص على هذا؟ لأنه ورد في الحديث مروا أبناءكم، قالوا فلا يفهم منه أن هذا منصرف إلى الأبناء اللي هم الذكور، وإنما يشمل الأبناء مطلقا ذكورا أو إناثا. قال وأن يكفه عن المفاسد، قالوا لأن الله جل وعلا قد أمر بذلك في القرآن، قال سبحانه يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا،
أمر الله سبحانه وتعالى الإنسان أن يقي نفسه وأن يقي أهله، وهذا من ما استرعى الله سبحانه وتعالى الولي عليه. فمعنى هذا أن الولي يجب عليه أن يحافظ على أبنائه وذريته من كل أمر محرم، ترك للصلاة، دخول في أمور محرمة، في لباس محرم أو في أكل محرم أو في شرب محرم أو في غيره. شيخ، أبنائكم وأولادكم ذكر الحق واليتيم، فرق بين أولادكم وأبنائكم؟ الصحيح أنها تشمل الأولاد والأبناء، يشملون. أي نعم، عند الإطلاق، إلا إذا جاء التفريق في نفس اللفظ. نعم. قال وأن يضرب عليها ل10، ثم ذكر الحديث. طيب، قال العلماء هنا الصغير والصبي إذا صلى فإنه يعتبر فيه من الشروط ما يعتبر في غيره، فلا بد أن تتحقق الشروط فيه، إلا شرط واحد اللي هو شرط من شروط الصلاة الصغير ستر العورة، لأن عورته مختلفة عن عورة الكبير، وسيأتينا إن شاء الله في باب شروط الصلاة في ستر العورة تحديد لعورة الصغير. فهم يقولون الصغير إذا صلى فإنه يجب عليه من الشروط ما يجب على الكبير إلا ستر العورة، يعني يجب أن يستقبل القبلة، وأن يتطهر من الحدث، وأن ينوي، وأن يزيل النجاسة عنه، وهكذا، وأن يكون يصلي في الوقت اللي هو دخول الوقت، إلا شرط ستر العورة فعورته محددة ومبينة في موضعها. قالوا والدليل حديث لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار، فيفهم منه أن صلاة غيرها صحيحة. طيب، قال فإن بلغ في أثنائها بأن تمت مدة بلوغه وهو في الصلاة أو بعدها في وقتها أعاد، أي لزمه إعادتها. يقول هنا البلوغ إما أن يكون في أثناء الصلاة أو في وقتها. طبعا في أثناء الصلاة لا يتصور البلوغ إلا بالسن، يعني أن يستكمل 15 عاما وهو في الصلاة. في وقتها يمكن البلوغ بغير السن، بالاحتلام ونحوه، مثل لو أن شخصا صلى العشاء ثم نام، ثم قبل الفجر استيقظ وقد احتلم، الاحتلام الأول الذي يظهر به أنه بالغ، فمثل هذا يجب عليه أن يعيد العشاء، يعيد صلاة العشاء. نعم، هذا معنى قوله فإن بلغ في أثنائها، قلنا بالسن، أو بعدها في وقتها، يعني بعد أدائها ولكنه لا يزال في الوقت، فإنه يعيد، يعني يلزمه إعادة الصلاة. قال لأنها نافلة في حقه فلم تجزئه عن الفريضة، يعني هذه الصلاة اللي أداها يحكم بأنها نافلة وليست فريضة، ونحن نطلب منها أن يؤدي الفريضة. قال ويعيد التيمم للوضوء والإسلام. يعيد التيمم لماذا؟ لأنه مبيح، صحيح، وقد استباح به نافلة، لأن صلاته قبل بلوغه يحكم بأنها نافلة، فلا يستبيح بهذه النافلة فريضة، ولذلك قالوا يعيد التيمم. أما الوضوء فلا يلزمه أن يعيده، لأن الوضوء يجوز للإنسان أن يصلي به الفرائض والنوافل. وكذلك الإسلام لا يعاد، لأن الإسلام أصل الدين. قالوا ولأن الشخص يحكم بإسلامه تبعا لوالديه، كما بين العلماء أن الشخص يتبع في الدين خير والديه، فإذا كان أحدهما مسلما فإنه يلحق به. تفضل. ويحرم على من وجبت عليه تأخيرها عن وقتها المختار أو تأخير بعضها إلا لناو أن جمع لعذر، فيباح له التأخير لأن وقت الثانية يصير وقتا لهما، وإلا لمشتغل بشرطها الذي يحصله قريبا كانقطاع ثوبه الذي ليس عنده غيره إذا لم يفرغ من خياطته حتى خرج الوقت، فإن كان بعيدا عرفا صلى. ولمن لزمته التأخير في الوقت مع العزم عليه ما لم يظن مانعا، وتسقط بموته ولم يأثم. نعم. يتكلم المصنف هنا رحمه الله عن حكم تأخير الصلاة عن وقتها. قال القاعدة المستقرة أن الصلاة يحرم تأخيرها عن وقتها المختار، ولاحظ هنا أنه قيده بالمختار،
ليبين أن الصلوات منها ما له وقت اختيار ومنها واضطرار، ومنها ما ليس له إلا وقت واحد. فالمذهب كما سيأتي عندهم صلاتان لها وقت اختيار ووقت ضرورة، وهما العصر والعشاء. ففي المذهب أن لهما وقتان، وقت اختيار ووقت ضرورة. فيقول هنا يحرم على الإنسان أن يؤخر الصلاة عن وقتها المختار. لماذا؟ قالوا لأن الله جل وعلا قال إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني محددا بوقت، فيجب أن تؤدى في هذا الوقت. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث أنس: تلك صلاة المنافق يرقب الشمس حتى إذا كانت بين قرني شيطان قام فنقر 4 لا يذكر الله فيها إلا قليلا. فيدل على أن تأخير الصلاة هذه صفة من صفات أهل النفاق. والدليل الثالث مما يدل يعني على أن الصلاة لا تؤخر عن وقتها حديث: ليس في النوم تفريط إنما التفريط في اليقظة، أن يؤخر صلاة حتى يدخل وقت صلاة أخرى. فهذا الأصل والقاعدة أنه يحرم على من وجبت عليه الصلاة أن يؤخرها عن وقتها المختار، أو تأخير بعضها، يعني إما أن يؤخرها كلها، هذا ظاهر. كيف يؤخر بعضها؟ قالوا بأن لا يقوم للصلاة إلا ولم يبق من الوقت إلا شيء يسير لا يكفي أن يؤديها كلها به. كما لو جاء الآن مثلا في صلاة الظهر فأخرها حتى لم يبق من وقتها إلا دقيقتين، فالدقيقتين أو الدقيقة لا يمكن أن يؤدي صلاة الظهر فيها باطمئنان ويحصل فيها ركن الطمأنينة، وبالتالي سيخرج شيء من وقت صلاة الظهر إلى أن يدخل وقت صلاة العصر. فهذا معنى تأخير بعضها. ثم استثنى المصنف هنا حالتين أو صورتين قال يجوز فيها التأخير. قال: إلا لناوي الجمع بعذر كسفر ومرض فيباح له التأخير. يعني شخص ينوي الجمع فيباح له أن يؤخر الظهر إلى العصر، فلأن الآن معروف أن الصلاتين المجموعتين يصبح وقتهما وقتا واحدا. فالآن إذا جمعت الظهر إلى العصر أو المغرب إلى العشاء صار وقتهما الظهر والعصر وقتا واحدا، وصار وقت المغرب والعشاء وقتا واحدا، فيجوز للإنسان أن يؤخر الصلاة هنا. والنبي صلى الله عليه وسلم ورد عنه أنه كان يؤخر الأولى ويصليها في وقت الثانية، يعني يؤخر الصلاة الأولى ويصليها في وقت الثانية. طيب، والاستثناء الثاني ذكره المصنف، قال: لمشتغل بشرطها الذي يحصله قريبا. قال: كانقطاع ثوبه الذي ليس عنده غيره أو ليس عنده غيره إذا لم يفرغ من خياطته حتى خرج الوقت. المقصود أن شخص لديه ثوب وحتى يتحقق به شرط ستر العورة لابد أن يخيط، لأن لو صلى فيه بحاله فإن عورته ستكون مكشوفة. فقالوا هذا يخيطه فلا بأس ولو خرج وقت الصلاة ما دام مشتغلا بشرطها الذي يحصله قريبا. وهذا قيد. قالوا أول من أشار إلى هذا القيد من فقهاء الحنابلة ابن قدامة في المغني، وجاء صاحب الممتع اللي هو ابن المنجى فانتقد هذا القيد. قالوا هذا القيد يعني لم يشر إليه أحد من الأصحاب من تقدم ابن قدامة، يقول لم يذكره أبو الخطاب ولا ذكره ابن عقيل ولا ذكره أبو حامد، فكون ابن قدامة يذكره فإن فيه ملحظ. الأمر الثاني قالوا أن إذا قلنا بهذا فإنه قد يدخل فيه من أخر الصلاة متعمدا، ونحن ذكرنا قبل قليل أنه يحرم تأخيرها. فلو جاء إنسان وتعمد تأخيرها حتى شارف وقتها على الخروج فهذا القيد يشكل على هذا الأمر. الأمر الثالث ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية، قال: المسألة لا تقال بهذا الإطلاق، وإنما نفرق في الطهارة مثلا في شرط الطهارة بين المعذور وغير المعذور، وكذلك نفرق في الشروط. فشيخ الإسلام رحمه الله يقول: إذا كان الإنسان معذور فإنه يجوز له أن يؤخر الصلاة ولو خرج وقتها. المعذور مثل من؟ قالوا مثل إنسان وقعت عليه جنابه، احتلم أو جامع في الليل واستيقظ متأخرا ويلزم من اغتساله أن يخرج وقت الفجر، فقالوا هذا معذور يجب عليه أن يغتسل ولو خرج الوقت. وغير المعذور قالوا لو كان إنسان عندنا جلس يلهو أو يلعب ونحوه حتى لم يبق من وقت صلاة الظهر مثلا إلا وقتا يسيرا لا يكفي في
أن لا يكفيه لأن يتوضأ ويصلي، ولكن يكفيه لأن يتيمم ويصلي. قالوا فهذا يتيمم ويصلي ولا يتوضأ حتى يخرج الوقت. واضح؟ فشيخ الإسلام يفرق هنا بين المعذور وغير المعذور. قالوا كذلك مسألة ستر العورة، لو أن عندنا إنسان حتى يحتاج يعني إلى ثوب يستر به عورته يحتاج أن ينتقل إلى منطقة أخرى ويذهب إلى مكان فيشتري ثوب، ويلزم من ذهابه إلى هذا المكان خروج الوقت، فقالوا لا يذهب بل يصلي على حاله ولو صلى عريانا. هذا يعني وجه في المذهب، وهو من الأوجه التي انتقدوا أو التي انتقدوا بها هذا القيد الذي وضعه موفق الدين بن قدامة، ولكن هذا القيد تتابع عليه فقهاء الحنابلة من ابن قدامة إلى آخرهم، فنقول هذا القيد يعني لا بأس باعتباره وإعماله وهو قيد معتبر. قال فإن كان بعيدا عرفا صلى. فإن كان بعيدا يعني إيش؟ تحصيل الشرط. فإن كان بعيدا بالعرف يعني ما يمكن أنه يحصله إلا بعد خروج الوقت فإنه يصلي على حاله. يقول ولمن لزمته التأخير في الوقت مع العزم عليه ما لم يظن مانعا. هو الآن قال قبل قليل يحرم تأخيرها عن وقتها المختار، فيبقى عندنا صلوات ما لها إلا وقت واحد، مثل لو أن إنسان ما هو عند جماعة وهو في بيته وأراد أن يؤخر صلاة الظهر إلى الساعة 1:30، بدل ما يصلي مثلا 12:15 يؤخرها إلى الساعة 1:30 مثلا، نقول في رحلة هو لوحده، فما حكم هذا التأخير؟ يجوز؟ يجوز. هذا معنى قول المصنف ولمن لزمته التأخير في الوقت، يعني في الوقت المختار، في الوقت المختار، ولكن وضع لذلك قيدين: العزم عليه، وثانيا ألا يظن مانعا، يعني لابد أن يكون عازما من دخول الوقت، لابد أن يكون عازما على الصلاة، وثانيا ألا يظن مانعا. مثل ماذا يظن مانع؟ أيوة، قالوا مثل من كان يظن حصول موت أو قتل، أو امرأة تظن حدوث حيض أو عذر، هذه كلها موانع. فلو أن إنسانا يعني محكوم عليه بالقصاص وهو يعرف أنهم ربما في أي وقت يطلبونه للتنفيذ، فهذا لا يصح منه التأخير. وكذلك لو أن إنسانا مريضا ومرضه مخوف فهذا يؤدي الصلاة في أول وقتها. كذلك الحائض، فإذا كانت يرد عليها الحيض لو أخرت فإنها تؤدي الصلاة في وقتها. كذلك من كان لديه عذر، مثل سيدخل إلى غرفة عمليات ونحوها وربما يدعى في أي وقت، فنقول يصلي في أول الوقت ولا يؤخر. هذا معنى قول المصنف ما لم يظن مانعا، مفهومه أن من ظن وجود مانع فإنه يؤدي الصلاة في أول وقتها. طبعا قيدنا هذا الكلام بشخص لا يلزمه شهود الجماعة، هذا موضع المسألة. قال وتسقط بموته ولم يأثم. وتسقط بموته إيش معناها؟ يعني ما تقضى بالنسبة للشخص الذي ذكرناه قبل قليل. ولا يأثم، لا يلحقه الإثم والتبعة. لماذا؟ قالوا لأنه فعل ما له فعله في الواجب الموسع، هذا اللي هو يسمونه الأصول واجب الموسع، والموت عارض يعرض وهو لا يعرفه الإنسان، وما تدري نفس بأي أرض تموت. هل هناك حالات أخرى استثناها الفقهاء؟ المصنفون استثنى حالتين: ناوي الجمع ومن اشتغل بشرط يحصله قريبا. هل هناك حالات تستثنى يجوز فيها تأخير الصلاة حتى يخرج وقتها؟ أضاف بعض الفقهاء شدة القتال، يعني إذا كانوا في حرب وفي شدة قتال فإنه يجوز في هذه الحالة أن تؤخر الصلاة. وأضاف بعض الفقهاء أيضا حالة رابعة وهي حالات الضرورة، قالوا كمن اشتغل بإنقاذ غريق أو حريق أو طبيب دخل إلى غرفة العمليات ولا يمكنه الخروج، لأنه لو ترك المريض في هذه الحالة لربما أدى إلى تلف هذا المريض وهلاكه. فمثل هذا طبعا الطبيب، يقول الفقهاء المعاصرون يعني في أحكامه بأن الطبيب ينبغي عليه ألا يدخل إلى العمليات إلا في وقت موسع، بحيث يمكنه أن يجمع الصلاتين،
ما يدخل مثلا قبل الفجر، لأن لو دخل قبل الفجر ما لها وقت آخر ممكن تجمع إليه، فالغالب أنه ستفوته. لكن الآن نتكلم عن حالة ضرورة، يعني شخص دخل قبل الفجر، مريض دخل قبل الفجر واستدعي الطبيب، ولو لم يتدخل الطبيب في هذا الوقت لا مات المريض هذا، فنقول يجوز للطبيب أن يتدخل، وإذا لزم من تدخله أن يبقى مع المريض حتى يخرج الوقت فإنه يجوز هذا، ويؤدي الصلاة بعد خروج الوقت، لأن هذه حالة ضرورة، حالة الضرورة مستثنى. وربما أن بعض الفقهاء أهملها لأن عندهم قاعدة في الضرورات أنها تستثنى. نعم، بس النبي صلى الله عليه وسلم ما تركها حتى خرج وقتها، هو صلاها في وقتها، لكن ربما أنه صلاها بعد وقتها المختار. أين؟ غير المعذور لا يجوز له أن يؤخر الصلاة، هذا على مقتضى كلام شيخ الإسلام. ذكرنا أن شيخ الإسلام رحمه الله فرق في حكم الطهارة، هذا في حكم الطهارة بين المعذور وغير المعذور، وقلنا أنه مثل على ذلك في المعذور، قال مثل من احتلم أو أجنب في الليل ثم لما استيقظ قبل الفجر وجد عليه جنابه، فهو الآن معذور لأن الجنابة لا صنع له فيها، لا دخل له فيها، فهذا الأمر يجب عليه أن يغتسل ثم بعد ذلك يصلي ولو خرج الوقت، واضح، ولو خرج الوقت. أما غير المعذور فهو قالوا كمن انشغل بشيء من أمر الدنيا أو له أو لعب أو نحوه، وترتب على ذلك أن الوقت صار على آخره ونهايته، فعندنا خياران، لو قلنا له توضأ وصل فإنه سيلزم منه خروج الوقت، وإن قلنا له تيمم وصل فإنه سيصلي في الوقت لأن التيمم أسرع. فشيخ الإسلام يقول يتيمم ولا يخرج الوقت ولا يخرج الصلاة عن وقتها. تفضل. ومن جحد وجوبها كفر إذا كان ممن لا يجهل، وإن فعلها لأنه مكذب لله ورسوله وإجماع الأمة، وإن ادعى الجهل كحديث الإسلام عرف وجوبها ولم يحكم بكفر لأنه معذور، فإن أصر كفر، وكذا تاركها تهاونا أو كسلا لا جحودا، ودعاه إمام أو نائبه لفعلها فأصر وضاق وقت الثانية عنها أي عن الثانية، لحديث أول ما تفقدون من دينكم الأمانة، وآخر ما تفقدون الصلاة. قال أحمد كل شيء ذهب آخره لم يبق منه شيء، فإن لم يدع لفعلها لم يحكم بكفر، لاحتمال أنه تركها لعذر يعتقد سقوطها لمثله، ولا يقتل حتى يستتاب ثلاثا فيهما، أي فيما إذا جحد وجوبها وفيما إذا تركها تهاونا، فإن تاب وإلا ضربت عنقهما، والجمعة كغيرها، وكذا ترك ركن أو شرط، وينبغي الإشاعة عن تاركها بتركها حتى يصلي، ولا ينبغي السلام عليه ولا إجابة دعوته، قاله الشيخ تقي الدين، ويصير مسلما بالصلاة، ولا يكفر بترك غيرها من زكاة وصوم وحج تهاونا وبخلا. نعم، هذه مسألة وهي من المسائل المهمة، وهي ترك الصلاة. ويقول المصنف رحمه الله هنا لا يخلو الأمر من حالين، إما شخص يجحد وجوبها، هذا الحالة الأولى، والحالة الثانية شخص يتركها تهاونا، يعني الحالة الثانية يقر بها لكنه يتعمد تركها تهاونا أو كسلا. الحالة الأولى يجحد وجوبها، يقول ما في شيء اسمه صلاة، أو يقول في شيء اسمه صلاة لكن ما هي واجبة ولا هي ركن، لكنها يعني مباحة، من وده يصلي ومن وده ما يصلي، فهذا
الأول. فأما الأول وهو من جحد وجوبها فهذا كافر، وهذا بإجماع الفقهاء، يعني فقهاء الحنابلة والشافعية والمالكية والحنابلة وبإجماع الأمة. ولذلك قال المصنف لأنه مكذب لله ولرسوله ولإجماع الأمة، فالله جل وعلا أمر بها والنبي صلى الله عليه وسلم أمر بها والإجماع قائم عليها. فمن جحد وجوبها بعد هذا، بعد هذه الأدلة الكثيرة من الكتاب والسنة وقيام الإجماع على ذلك، فهو مكذب. طيب، قال وإن ادعى الجهل، يعني الآن ممكن شخص يجحد وجوبها ويدعي أنه جاهل، يقول أنا ما أدري، أنا جاهل. قال كحديث الإسلام عرف وجوبها، يعني يقال له بأن الصلاة واجبة فيبين له ذلك، ولم يحكم بكفره لأنه معذور، يعني لا يحكم بكفره بمجرد جحده في البداية. فإن أصر، يعني فإن عرف وجوبها وبين له الحكم وأن هذه الصلاة من أركان الدين والإسلام والأدلة دالة عليها والإجماع على ذلك، وأصر، فهو كغيره يحكم بكفره. هذا في كلام المصنف. الصورة الثانية ذكرها المصنف اللي هي من كان مقرا بها متعمدا بتركها، يعني هو يقر بأن هذه الصلاة واجبة وهي ركن من أركان الإسلام لكن يتركها. يقول المصنف وكذا تاركها تهاونا أو كسلا لا جحودا. وكذا يعني أنه كافر. قال ودعاه إمام أو نائبه لفعلها فأصر وضاق وقت الثانية عنها، أي عن الثانية. يقول نحن، يعني فقهاء الحنابلة، يقولون لا نحكم بكفره إلا بشرطين. الشرط الأول أن يدعوه إمام أو نائبه لفعلها ويصر، يعني يدعوه القاضي أو الحاكم، يقال له تعال صل، فيصر على ذلك. وثانيا أن يضيق وقت الثانية عنها، كما ذكرت لكم يعني لو أن الظهر والعصر دعي أن يصلي الظهر فترك ولم يصلي حتى خرج وقت الظهر، ثم دعي أن يصلي العصر فترك ولم يصلي حتى ضاق وقت الثانية عنها، بمعنى أن صار عندنا وقت لا يتمكن فيه من الصلاة، فهنا يحكم بكفره. هذا رأي المذهب أنه يحكم بكفره في هذه الصورة. طيب، ما هي أدلتهم على ذلك؟ استدلوا بأدلة كثيرة طبعا من الكتاب ومن السنة ومن الإجماع، طبعا بإجماع إجماع الصحابة. فاستدلوا من الكتاب بقول الله جل وعلا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. قالوا أن الله جل وعلا قال وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، فدل على أن من ترك الصلاة فهو مشرك. استدلوا أيضا بقول الله جل وعلا فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، فدل على أن من لم يصلي فليس بأخ لنا في الدين. استدلوا أيضا بالحديث الذي ذكره المصنف أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخر ما تفقدون الصلاة، قال وكل شيء ذهب آخره فلم يبق منه شيء. واستدلوا بأدلة أصرح وهي العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر، وحديث بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة، وحديث من ترك الصلاة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله ورسوله، فقد برئت منه ذمة الله ورسوله، وحديث من ترك صلاة العصر متعمدا فقد حبط عمله. قالوا هذه الأدلة كلها تدل على هذا. واستدلوا بإجماع الصحابة، قالوا وإجماع الصحابة ثبت من رواية عبد الله رضي الله عنه ابن شفيق. وماذا يقول؟ قال أن الصحابة رضي الله عنهم لم يكونوا يرون ترك شيء من الأعمال كفر غير الصلاة، يعني يقول لم يكن الصحابة رضي الله عنهم يرون ترك شيء من الأعمال كفر غير الصلاة. طبعا هذه المسألة مسألة من ترك الصلاة تهاونا وكسلا، المذهب أنه يكفر. جمهور الفقهاء من الحنفية والمالكية والشافعية لا يرون كفره، يعني لا يقولون أنه كافر، لكن يقولون هو عاصي وفاسق. ولذلك يعد الفقهاء هذه المسألة من مفردات الحنابلة اللي هي الحكم بكفر تارك الصلاة تهاونا أو كسلا. لكن انظر إلى ما بعد ذلك،
يعني نجد أن فقهاء الحنفية والشافعية والمالكية يقولون هو ليس بكافر، ومع ذلك ما حكمه؟ قالوا حكمه فاسق ويجب أن يحبس، كقول فقهاء الحنابلة. ثم يقول فقهاء الشافعية والمالكية قالوا إذا حبس فيطلب إلى الصلاة، فإذا ترك الصلاة يقتل إيش؟ حدا لا كفرا. أما فقهاء الحنابلة يقولون يقتل كفرا، وأما فقهاء الحنفية فيقولون يبقى في الحبس إلى أن يصلي أو يموت في حبسه. وبالتالي هذه المسألة عند الجمهور كلهم يعني مسألة معظمة ولها أهمية، فلأن بعض الناس يبسطها يقول شوف الجمهور كلهم ما يرون كفر تارك الصلاة، لكن أن تنظر المسألة من جميع أوجهها وجوانبها. فالجمهور كلهم وإن قال فقهاء الحنفية والشافعية والمالكية بأن تارك الصلاة ليس بكافر، فهم يقولون يجب أن يحبس. ثم فقهاء الشافعية والمالكية يقولون إذا دعي إلى الصلاة وأبى قتل حدا. وفقهاء الحنفية يقولون يحبس فإن استجاب للصلاة، وإلا بقي في حبسه حتى يموت. وبالتالي فلا شك أن هذه المسألة من المسائل العظيمة، ولذلك نعرف أن بعض الفقهاء لم يتكلموا عنها في كتبهم خاصة من المتقدمين، وكانوا يقولون لا يتصور أن مسلم يترك الصلاة. قالوا فنحن لم نتكلم عن هذه المسألة ولم نذكرها في الكتب لأننا لم نتصور أن مسلما يأتي ويترك الصلاة. ومما يؤسف له يعني خاصة في وقتنا هذا تساهل الكثير في الصلاة، خاصة من الشباب والفتيات، نسأل الله لهم الهداية والصلاح. فينبغي التنبه لهذه المسألة وأن تعطى قدرها، وأن يعني يبقى لها جنابها وتعظيمها لمسألة الصلاة. قال فإن لم يدع لفعلها لم يحكم بكفره، يعني يريد أن يرتب على الشروط. يقول نحن اشترطنا أن يدعوه إمام أو نائب، فإذا لم يدع إلى فعلها فإنه لا يحكم بكفره. ثم قال ولا يقتل حتى يستتاب 3 فيهما. يقول يعني فيما إذا جحد وجوبها وفيما إذا تركها تهاونا، يعني لابد مع أن حكمنا بكفره لابد قبل أن نقتله أن نستتيبه 3. قالوا 3 يعني إيش؟ 3 أيام ولا 3 مرات؟ 3 أيام. نعم يدعى يعني يستتاب 3 أيام. ثم قال والجمعة كغيرها. إيش مقصوده هنا بالجمعة كغيرها؟ يعني كالصلاة. فمن جحد وجوبها فإن كان جاحدا كفر، وإن كان تاركا لها تهاونا أو كسلا فإنه يدعى من قبل الإمام أو نائبه، فإذا ضاق وقتها وقت الجمعة كما هو معتاد ولم يصلي مع الناس خرج وقتها. طبعا الجمعة تختلف عن غيرها، وبالتالي يحكم بكفره. ثم هل يقتل ولا ما يقتل؟ قالوا لا يقتل حتى يدعى إليه. قال وكذا ترك ركن أو شرط، يعني كما أن الجمعة كغيرها في الحكم فكذلك ترك ركن أو شرط. طبعا هناك قيد يقيده فقهاء الحنابلة، قالوا ترك ركن أو شرط يعتقد وجوبه. وابن قدامة رحمه الله في المغني فرق بين الأركان والشروط المجمع عليها وبين الأركان والشروط المختلف فيها. قال فمن ترك ركنا مجمعا عليه جاحدا أو متهاونا، بمعنى أن واحد يجي يصلي ويقول الركوع هذا ما بركع، بصلي لكن الركوع لن أؤدي، فهذا تارك للركوع، والركوع من الأركان المجمع عليها، ما في أحد يختلف لأن الركوع ركن من أركان الصلاة، فهذا مثله. كذلك لو ترك الطهارة من البول والغائط أكرمكم الله، فإن هذا شرط مجمع عليه، أن على الإنسان يتطهر من البول والغائط. هذه الشروط والأركان المتفق عليها من تركها يقول ابن قدامة نعم يحكم بكفره. طيب من ترك ركنا أو شرطا مختلفا فيه، ركن مختلف فيه مثل ماذا؟ مثل التسليم مختلف فيه، وشرط مختلف فيه مثل الطهارة من أكل لحم الإبل،
فشيخ الإسلام هو أيضا يطلق عليه شيخ الإسلام موفق الدين بن قدامة يرى أن من ترك ركنا أو شرطا مختلفا فيه فإنه لا يحكم بكفره. يعني هذا التفصيل ذكره ابن قدامة رحمه الله. قال: وينبغي الإشاعة عن تاركها بتركها حتى يصلي، ولا ينبغي السلام عليه ولا إجابة دعوته. قاله الشيخ تقي الدين. يعني من كان معروفا بترك الصلاة فينبغي أن يشاع عنه هذا الأمر حتى يصلي، يعني حتى يكون هذا زجر له وردع بحيث أنه يمتثل الأمر ويصلي الصلاة مع المسلمين. قال: ولا ينبغي السلام عليه ولا إجابة دعوته، لأن ما دام قد حكم بكفره، وأنتم تعرفون أن هناك وقت بين الحكم بكفره وبين قتله. ثم قال: ويصير مسلما بالصلاة. يقول: من كفر بترك الصلاة جحدا أو تهاونا أو كسلا فإنه لا نكتفي منه بأن ينطق الشهادتين ونقول خلاص أنت رجعت إلى الإسلام، لا بد أن يصلي، لأنه إذا صلى، ذكرنا قبل قليل أن من صلى فهو مسلم، لأن الصلاة تتضمن الشهادتين في التشهد الأول وفي التشهد الثاني. قال: ولا يكفر بترك غيرها من زكاة وصوم وحج تهاونا وبخلا. يقول: نحن قلنا أنه يكفر بترك الصلاة. طيب، من ترك غيرها كالزكاة والصوم والحج تهاونا وبخلا، طبعا لما يقول تهاونا وبخلا يدل على أن من تركها جحدا فإنه كافر. فمن جحد وجوب الصلاة أو جحد وجوب الزكاة أو جحد وجوب الصيام أو الحج فهو كافر. وإنما يفرق بين من ترك الصلاة تهاونا أو كسلا وبين من ترك غيرها من الأركان. فمن ترك الصلاة تهاونا أو كسلا ففي المذهب يحكم بكفره، وأما غيرها فإنه لا يحكم بكفره. قالوا: لأن قلنا قبل قليل بأنه لا يعتبر أنه يدخل إلى الإسلام بأداء الزكاة أو بأداء الصيام أو بأداء الحج، فكذلك لا نخرجه من الإسلام بترك شيء من هذه الأركان غير الصلاة. نقف على هذا الموضوع والله أعلم. صلى الله عليه وسلم.